اذا كان اليوم مطروح علينا انه نكتب دستور جديد وانه ما فماش حوار مجتمعي حوله، ولا حول الدولة والدين، ولا حول حرية الضمير، ولا حول الحريات، ولا حول التناصف، ولا حول المساواة، ولا حول كيفاش اليوم نجموا نقبلوا على بعضنا انه يتكتب قانون اللعبة من غير ما يكون المواطن مشارك فيه؟ تقبل انت؟ كما سالته انت السؤال، معناتها كانك عطيتني حاجة مسلمه، اللي هو اللي احنا مازلنا ساعة ما شفناش، والحوار ما نجموش نحكيو عليه هكا. معناتها فما تفصيلات مهمة برشا اللي فما جزء منها انا مثلا عندي عركة على حقوق تاليف وندافع على حقوق التاليف. ما نجمش اليوم نقعد فرد طاولة انا وعبد يسرق لي النص نتاعي مثلا. مثلا معناتها اليوم راهو الحوار عنده ادبياته، واذا كان باش نحكيو على تونس اليوم، احنا شفنا بعد الحوار شنو اللي صار لتونس. قامت لها قايمه؟ ما قامت لها حتى قايمه. اليوم راهو معناتها انا ماذا بيا نخرجوا من les étiquettes، خلينا نخرجوا نلقاو معناتها jargon جديد اللي صاير اليوم في تونس ونوحلوا. واحنا ملمومين على هذاك. ونوحلوا في مشكلة الحوار. الحريات هذاك موضوع اخر كبير برشا. معناتها اليوم كل ما يقال على الحوار وكل ما صار لتونس في جره الحوار والخطان المتوازيان الذين لا يلتقيان، وبقدره اللي اليوم موجود في فرنسا تلقاو وصار اللي صار في تونس. معناتها اليوم لازم تصير اعاده نظر حتى طرح الموضوع. ما عادش لازم يتطرح بالطريقة البسيطة هذيا، معناتها اللي تخلي حوار 1 و1 يساوي 2. لا لا، الحوار اليوم يلزم يتبنى على حاجة اخرى. انا ليلى طوبال ما نجمش نقعد فرد طاولة من 2013 ورفضت كون يكون حتى تحت سقف ان الناس متورطة في الاغتيالات وفي اغتيال حبيبي وشهيدي شكري بلعيد. ما نجمش، امر مرفوض بالنسبة ليا. يا خويا ياخذوا حقهم ومن بعداكش تفضلوا نحكيو. خلي كل واحد ياخذ حقه اليوم في البلاد. الشيء اللي صار يا الياس اليوم ما نجموش نرميو عليه مرة اخرى ال bâche نتاع الحوار ويلا نتحاوروا. اليوم اذا ما فماش محاسبه واذا ما فماش الماء يصفى نتاع الشيء اللي صار في 11 سنه، لا مجال للحوار. يلا يوسف الصديق، تفهمني في علاقة بالحوار هذا اللي كنت نحكي عليه. مانيش نحكي على حوار ما بين النهضة وعبير موسي، انا ما كانش راني جبت سياسيين اليوم. انا نحكي على حوار مجتمعي بيناتنا الناس الكل، قدرتنا الناس الكل انه نحكيو مع بعضنا. يوسف الصديق كان يقول رئيس الجمهورية اليوم كمدير لفترة استثنائية يريد فيها تغيير موازين القوى ما يسمعش مثقفين ولا ما يسمعش ساحة مثقفه، ولا ما يعتبرش انه المشروع الثقافي عنده خصوصية en tout cas للتحديات المقبله. هذا يقلقك ما يقلقكش ولا شنو قراءتك لذلك؟ ولا لا لا، هو ساعة خلينا نقولوا شكون هم النخبة وشكون المثقفين اليوم، اللي المثقفين العضويين اللي حاملين معناتها مشروع ثقافي مواطني. معناتها خلينا نطرح، هو مش فما واحد قال نخبتنا في نكبتنا ولا نكبتنا في نخبتنا ولا حاجة كيما هكا؟ donc خليني انا نرجع هكا شوية التالي، c'est que هالنخبه هذه اللي نحكيو عليها اليوم الياس واللي هي يلزمها تكون موجوده، معناتها مش تستنى حتى لين تاخذ le feu vert من عند قيس سعيد ولا غيره. النخبة موجودة وفي ال10 سنين كانت موجوده، sauf que النخبة هذيا تمسحت وتمحقت وتنحات وتصنفت، وشكون معاه وشكون ضد، واللي مشى شطح وغنى ومثل في السهريات صحة ليه، واللي قال كلمة لا مش صحة ليه. donc معناتها هذايا راهو اللي احنا عايشينه ديما. انا شو نقول؟ نقول راهو اللي عايشينه اليوم هو النتاج نتاع 11 سنة اللي عشناه. انا واحدة من الناس، ليلى طوبال، عندي خليني نقول عندي محبتي وعندي مشروعي، يسمعني ولا ما يسمعنيش. يسمعني ولا ما يسمعنيش. انا قاعدة ندافع على مشروع مواطني مدني يحترمني كمواطنه، يحترم حريتي كامراة، كمواطنه، كفنانه، بيهم ولا بلاش، بقيس ولا بلاش، بالنهضه اللي عملت فينا ولا بلاش. اليوم النخبة بالعكس، هذايا ميرسي دياس جبت. اليوم النخبة ما يلزمهاش تستنى، اليوم النخبة يلزمها تتنظم وتقول راني موجودة، كما كان يقول سي يوسف، راك ما تعيطليش، راني انا هاني نقول لك شنو اللي نحب، وانا هاني اللي نقول لك كيفاش نرى بلادي. اشبيني انا نقعد نستنى عليه؟ الوزراء وينهم؟ اي شكون؟ اعطيني، هاني انا 35 سنة نعمل في الثقافه، عيطت لي وزيره الثقافه، سالتني، هاني كنت الكاتبة العامة نتاع نقابة مهن الفنون الدراميه، عيطت لي قالت لي مثلا شنو هو المشاكل نتاع المهنه، نزيدوا نهبطوا بشويه. معناتها اليوم اذا كان انت اليوم ما تقولش هال 11 سنة هذوما اللي هما كسروا le modèle زاد، على خاطر الماكينة اللي خدموا مش اقتصاد وصحة و éducation، لا، الثقافة من اهم الاشياء اللي خرجوا تيجي جديد. Donc انا je n'ai besoin de personne باش يعيط لي. انا قاعدة نخدم على مشروع البلاد نتاعي، واللي يحب يسمع، اللي ما يحبش نعملوا وحدي وكهو. ممتاز. هو باش يكون حامي تونس من الاسلام السياسي ومن اسلمة الدولة واسلمة المؤسسات وغيره وغيره. فمش نقول لا، مش مدخله في هذا الكل. هو في كل حالات رئيس منتخب اليوم باش يعمل فترة استثنائية، والفترة الاستثنائية هذه من المفروض يرجعوا يلعبوا فيها اللاعبين السياسيين العاديين من عائلات سياسية معروفة في تونس، منها الإسلام السياسي. شنو موقفك سيدي خويا؟ رئيس الجمهورية وين في هذا الكل؟ أنا نفضل أنه يتحاور مع الناس الكل، لأنه هذوما توانسة وهذوما متاعنا وهذوما أهلنا ومالينا. ما كما قال واحد منهم، اللحم كي نتن. لكن نحط dimension اللي كانت تحكي عليها ليلى طوبال اللي هي موجوده. لا لا، سامحني سي يوسف. التحاور لا يمكن الا ان يكون مع المختلف. لكن تماما حطت على الطاولة فكرة المحاسبه. سامحني، فما لا لا، سي يوسف سامحني، راك قلت، استشهدت بحاجة مخطره برشا. راه وقت اللي قال نسيت شكون، انا متاكدة منها، اللحم كي ينتن إلو كان ماليه، يحكي على الدواعش اللي مروحين من سوريا. يفضلك خلينا نبداو. لا لا لا، يعيشك سي يوسف، لا، اي d'accord. معناتها هذا كما قال اللحم اذا نتن إلو ماليه. سامحني، معناتها علاش لا؟ اي معناتها انا علاش انا احنا معناتها نكونوا قاعدين نوليو يجينا سامحوني في الكلمه، رمضان وواحد معناتها نتونيه نتاع اللحم. انا je suis pas prête. En tout cas اليوم شوف، انا نقول تفضل. اعطيني ال bilan نتاع 11 سنه. ايه. اعطيني ال bilan. اليوم شكون اللي ساعه؟ بربي بربي يا الياس، فما حاجة للتاريخ. راهو اليوم نحكيو على النهضة، راهو النهضة خليني نقول طيحناها، خاطرني أنا كنت مع العباد في أوت 2013. راهو النهضة خرجت اضطرارا مش اختيارا كما يقولوا هما، بعد اغتيال الشهيد شكري بلعيد وبعد اغتيال محمد البراهمي اللي اغتالوه كما في شهر رمضان. اليوم راهو المظاهرات اللي صارت واعتصام الرحيل، راهو معناتها التوانسة رفضوا تماما الشيء اللي شافوه. راهو معناتها شبينا نسينا الغزوات، شبينا نسينا الاعتداءات على الفنانين، شبينا نسينا الاعتداءات على كل ما هو جميل، على لا علولي، على الصالحين، على الشيء اللي تحرق. لا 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 لا، سامحني، ما اليوم كي تقول لي، ما اليوم كي تقول لي ايا on fait table rase، ما هذا شنو يطلبوا منا؟ يقول لك ايا امسح توا، امسح ونرجعوا نتحاور. ما نمسحش، ما نمسحش. اعطيني اليوم، قل لي شنو اللي وصلني لهذا. انا ليلى طوبال اليوم شنو اللي وصلني لهذا؟ شنو بين زوج حاجات؟ سامحني، juste خليني نكمل. انا الناس كي تعرضني في الشارع ولا الناس اللي تحكي معايا ولا الناس اللي تبعت لي، خليني انا نقول 11 سنة شنو اللي صار في البلاد. Donc صار le drame، nous avons vécu tous les drames possibles et imaginables. اليوم انا كمواطنه نقول ما عندي حتى استعداد باش نعاود نفس les mécanismes يتحطوا قدامي ويلزمني نختار. لا، انا اليوم نحب نختار ثنيه اخرى. انا حره اليوم نقول يا خويا on a vu l'échec. من جميع النواحي، من الناحية الاقتصاديه، من الناحية الاجتماعيه، من الناحية السياسية وخاصة من الناحية الاخلاقيه. خليني نشوف حاجة اخرى. يلا سي يوسف، في هذا متفاهمين. الحاجة الوحيدة اللي تضيفها يمكن ليلى أن تقول محاسبة محاسبة محاسبة، محاسبة. طبعاً. ما نقعدش مع حد أنا نعتبر أنه بالنسبة لي عنده دم على يديه، هذا شكون؟ طبعاً. دم على يديه. حتى خويا. وعنده شيء اللي صار لنا سرقة. الكل يا الياس. راهو كي نتذكروا احنا، خليني انا معناتها انا بابا توفى ومازال يرحمه، الجرح يرحمه. محلول، تعيش وترحموا. معناتها انا كي نتذكر في جويليا اللي فما 23 ألف تونسي ماتوا على خاطر الناس هذوما يعملوا في السياسة، ما نجم كان معناتها نقول لا، معناتها يزي من l'impunité، ça suffit. 23 ألف تونسي ماتوا، ما عندناش دبوسة أكسجين. حاجة أخرى، كيفاش تحبني أنا اليوم ليلى طوبال، خليني نقولوا ليلى طوبال et je souligne ليلى طوبال، اللي انا البلاد هذيا في رموش عينيا، اللي انا جاتني الف فرصة باش نخرج وما نمشيش، كيفاش اليوم انا كي نسافر ويعرضوني ناس ويقولوني جاو واحنا ناس من برا، احنا اتو نشوفوا شنو نعملوا في تونس، كيفاش انا اليوم تحبني نتحاور مع عباد تستنجد بالخارج؟ معناتها يجيو يحب، هنا شفنا الديمقراطية الامريكية شنو اللي عملت في العراق، شنو اللي عملت في سوريا، شنو اللي اليمن. عملت في ليبيا. معناتها الناس هذوما اليوم تراهم ويتبهاو ويتصوروا ويقولوا اي نمشيو. معناتها كيفاش انا اليوم اللي بلادي هذه بلادي اللي نجم نتعارك انا وياك الياس نجم نتعارك أنا وياك. ومع سي يوسف، اما تقعد البلاد هذيا سامحني تقعد ليلى، البلاد كان هذيا. تسمح. اي تفضل. ليلى، كان تسمح. اما حب البلاد زاد عمل، اذا كان انت تخلي عمل، بروحك bien ليلى، sûr. اذا كان تخلي انت بروحك الى حد انك يلزمك تمد يدك، الحقيقة نقول لك زاده راهو حب البلاد خدمه، وحب البلاد انك ما تقعدش مستحق لحتى حد باش هو يتصرف شكون اللي عليك. باش je suis entièrement d'accord. شكون وصلنا للحالة هذه؟ سامحني، توا البارح شكون الامريكان اللي يقول باش نعاون وزير ولكن الخارجية. وزير الخارجية هذاك هكا ما قالش وقت اللي العالم الكل شاف الفيديو نتاع الدواعش والعالم الكل عرف اللي فما 5000 تونسي مشاو بعثوا، ما قالش يا جماعة اك الفلوس اللي عطيناه لكم باش تكونوا بهم الديمقراطية وينهم هذوكم؟ ما حتى 11 سنة il y avait l'omerta، tout le monde voyait ce que c'est. معناتها الناس الكل، امريكان وفرنسيس واوروبيين الكل، ils étaient les témoins oculaires وحاطين يديهم في الشيء اللي صار لتونس. اليوم ما عندكش الحق، سامحني تفضل. نكمل، تفضل. باش تفضل. تشرط عليا وانت قبلت كوني تونس تبرك بفلوسك وقدام عينيك وانت ساكت وما قلت حتى شيء. donc اليوم أنت متورط. oui، أنت متورط. متورط. أنت متورط. donc ما تشرطش عليا. ممتاز.